لانه قلت لكم العينين مرآة العقل، ما تنجمش قبيله سي احمد سي العربي نسال فيه ما نجمش يسمع ويتفكر صوت وعينيه ما تمشيش هكا، ولا العكس بالعكس ما نجمش لانه المخ هكاك. العينين اللي وريتكم توا تغزر على اليمين وعلى اليسار وكذا راهو ذهب هذا ذهب. فهنا العينين راهو معناتها الشخص وقت اللي تسال سؤال وعينيه تمشي هكا ومن بعد هكا تعرف الاستراتيجي نتاعو معناتها هو كيفاش ياخذ القرار. ليتاب الاولى خزر الفوق، من بعد خزر لوطا على يديه اليسار، ومن بعد خزر لوطا على يديه اليمين. فهمت؟ ينجم في الاخر يقول لك والله مانيش متفكر، ما يقلقش. تقول له كيفاش خذيت ديسيزيون، ينجم يقول لك في الاخر والله مش فاكر، ما والله مانيش متفكر، ما يقلقش. هو ريالمون الى في لو تور انكونسيامون عملها عينيه مشاو ثلاثه غاديك. فانت لهنا من خلال سؤالك باش تفاليدي الشيء هذاك تساله مره واثنين وثلاثه زاد من خلال تيب دو كيستيون وعينيك عليه. فهو عينيك تمشي لفوق معناتها راهو اول حاجه يشوف التصاور، ومن بعد ايش يعمل؟ يحكي مع روحه، ومن بعد يحس cette sensation. Est-ce qu'il a senti ça باش خذا القرار ولا؟ فهمتني؟ كان انا كان نحكي معك انت وسي احمد نقول لك تنجم تحل الديابو، تحل الواحد الكام تاعك سي احمد ولا؟ اي على بالك. تري بيان رغم انه واضحه شويه. به انت عندك كهرباء ولا عندك حاجه خذيتها ديريرمون ولا؟ لا عندي كهرباء حاجه دينامو. لا الكهرباء انت شريتها، ما انت شريت الكهرباء. به اوكي. باش نسال سؤال انا والناس الكل بربي جماعه معايا. شاي لك الكل. نعم سي دامي. جوست على احمد قلت له مش شاي لك الكل. دونك هنا ماذا بيه سي دامي انت معايا والزملاء الكل عربي ولا سي نبيل. نحبكم تو انا باش نسال سؤال سي دامي سي احمد وانتم تقولوا لي عينيه فين مشات. نحبكم تلاحظوا لي عينيه وكهو. باهي هاكا اخزرنا خليها الكام مستويه قد عندك معناتها خاطر باش تبدا عينيك قرب ليكرون قدام عينيك. قرب شويه. ايوا قرب ليكرون ليك هكاك سا واعتبر روح تخزر لنا. فوالا اخزر الكاميرا في نفس النيفو مش لوطه تخزر لها. فوالا هكا فوالا سي سا تري بيان. باهي نحب نسالك تو انا سي احمد كيفاش خذيت قرار انك تشري الكهرباء اللي شريتها ديجا نتاعك من غير ما تجاوبني؟ نجم تجاوبني تنجم سي عمل ضربه على اليسار سي. خليه يكمل عاد لا ما تقصش عليه خليه كيفاش خذيت الديسيزيون. خليه يخدم خليه هو باش نقول. باهي نعاود لك السؤال. كيفاش اخر مره معناتها كيفاش خذيت قرار انك تشري الكهرباء نتاعك؟ تصوير حبس الجوال. فوالا سي بون كملت. تفكرت سي عم شنو وريتو توا سي دامي؟ شنو وريت عينيه فين مشيت المره الاولى؟ هذه اسمعني سي احمد انا باش نقولوا لك من بعد، انا باش نقولوا لك شنيا وانت تجاوبنا اسكو سي فري ولا لا. مريقه لا باهي مريق. هاي باهي عينيه وين مشيت المره الاولى؟ هو حقه بالعكس مقلوب هذيك. انت عكسها هو اعتبره هكا في سي يعتبره زيال. كيف يا خويا دامي؟ هو استنى عمل هيك لليسار. دونك اول حاجه خزر على اليسار من فوق هكاك. ومن بعد عمل ضربه والله يا خويا مشكله باللينات زاد ما لولا هي الواضحه. لولا عمل ضربه على اليسار. هو غزر اللقطه بعد غزر اللقطه. الثانيه بعينيه
مشيت على اليمين، مشيت على اليمين، عيني مشيت على اليسار، بلوتو على اليسار بتاعه هو، على اليسار وين في النيفو نتاع الصوت هنا في ضرب اثنين. ومن بعد هبطت لوطه، خزر على اليسار، ومن بعد خزر على اليمين. اسكو سي في هكا سي احمد؟ صحيح. لا معناتها انت حسب ما نفهم من كلامك الاستراتيجي نتاعك نتاع لاشا. اول حاجه دامي معايا ولا يا دامي؟ دامي كونيكسيون فما مش عنده مشكله في الكونيكسيون. فوالا مش الكونيكسيون. ما نعرفش سي نبيل معانا ولا شكون اللي معناتها كان يتكلم مع سي فوزي. انا معك. اي سي نبيل كان عطينا ترى بارابور اللي شفناه توا. مشيت على اليمين فوق، من بعد على اليسار بليتو، من بعد على اليسار على معناتها في سيره النيفو نتاع الوذنين، ومن بعد على اليسار لوطه، ومن بعد على اليمين لوطه. حسب رايك شنو هي الاستراتيجيه نتاعو؟ مشى شاف التصويره الساعه الاول، مشى دونك طلع الفوق، مشى صار التصويره، بعد في الوسط قاعد يناليزي علاش ما خاطر تسال فيه على ما شنو السبب اللي خليك تشري الكهرباء. كيفاش قررت قرار شريان الكهرباء؟ كيفاش قرر؟ دونك قاعد يغزف الوسط بالي يناليزي معناتها. لا الوسط اش قلنا؟ الوسط على اليمين وعلى اليسار اش قلنا؟ ما نتذكرهمش. الوسط السمع الصوت، السمع. الوسط من بحذا الوذنين، بحذا الوذنين. فهو سمع صوتها، صوت الكهرباء. صحيح. سمع صوتها. ومن بعد عمل ديالوج انترن، معناتها ديالوج انترن، وكالكل اسكو شنو البور فيها، شنو الكونتر، شنو المزايا نتاعها، النيجاتيف بوزيتيف. عمل لك الكالكول هذاك. ومن بعد في الاخر السنتيمون، احساسه اسكو عنده شعور تجاهك الاكدشا، يشريها ولا ما يشريهاش، اسكو حبه في الاخر الكره ولا ما حباش. فهمتني ولا؟ هذاك الاحساس نتاع عجبته في الاخر ولا السنتيمون. سي احمد. وي اي شنو قولك في الكلام اللي قلناه؟ كلامكم صحيح. الجيست اللي عملته هذوكم هما. اي وانت في الوحده نتاعك تفكرت الكهرباء كانت حكينا ترى انت كيفاش. ترى احكينا ترى احنا طلعناك بالوحده. ترى حكينا كيفاش قررت انت خذ الكهرباء. احكي لنا ترى. انا قررت قعدت نتذكر المره الاولى علاش الموديل هذاك بالضبط، معناتها خاطر كانت عجبتني وشفتها عند واحد من زملائي. هذاك علاش معناتها التوجه نتاعي كان هكاك. ديك ديسيدي باش ناخذها ديسيزيون باش ناخذها، ومشيت وقتها للشوروم اخترت كهرباء ولا سيتي باسي كوم سا. وقت اللي مشيت تختار في الكهرباء شنو اكثر حاجه ركزت عليها في الاختيار نتاع الكهرباء؟ بيان سير لا كولور. ومن بعد خاطر هي الكهرباء نعرفها، خاطر كانت عند واحد من الزملاء كنت معناتها موتور وروبستيس وديزاين هذاك الكل نعرفه، معناتها ما جا عندي عليها فكره. فهمتني؟ دونك الشوا في وقت مشيت للدار سيتي لا كولور. بون ما لقيتش الكولور اللي حبيت عليه. ما اخترت معناتها من الموجود. دونك انا من خلال كلامك اللي اسمع فيه توانا ساكونفيرم اللي من الاول انت كهرباء شفتها عند زميلك عجبتك منظرها. ومن بعد كما قلت لك انا معناتها انت اسكو الصوت، نسالك سؤال، اسكو الصوت نتاعها كهرباء اسكو سافودي كيكو شو صوتها، صوت الكهرباء من الاول؟ لا فوالا معناتها خاطر انا ما ممكن بالليونات كما قلنا ما ثبتناش في العين. اما سي سيغ انت عينيك هبطت لوطه، عينيك لوطه على اليسار. معناتها انت كما قلت توا هاك من خلال كلامك قلت لنا راهو انا قعدت نشوف شنو الباهي فيها، الموتور كذا كذا. دونك اول حاجه عجبتك بالمنظر، من بعد مشيت الكوتي الثاني اللي هو لي بور والكونتر، المزايا نتاعها،
واخر حاجه مشيت للاحساس، معناتها احساسك شو حسيت انت كي خذت الكهرباء، اسكو معناتها ان سونتيمون ايموسيونيل معناتها اللي يحركك في الاخر باش خذ ديسيجن داشا، معناتها مش خسرت لها وشفت البور والكونتر وسي، لا خاطر ثم ايموسيون كيلكو بار حبيتها الكهرباء. بيسير كلمه راه ايوه لازمك تحبها. فوالا تبدا مرتاح نفسيا، تبدا مرتاح نفسيا بالضبط اكزاكتومون. فانت لهنا من خلال النظر، من خلال الفيزوال نتاعك طلعنا استراتيجي داشا نتاعك. معناتها انا كي نحب نبيع لك توا انا كرهبسي ولا نبيع لك البرودوي نتاعي ولا لوفر نتاعي، اش نعمل؟ اول حاجه نبدا لك بالتصاور، نوري لك التصاور خاطرك انت تعجبك التصويره، ومن بعد نبدا نحكي لك على المزايا البور والكونتر، واخر حاجه نقول لك فوزالي سونتيغ معناتها بيان اون فوزون لوفر هذا ولا كي تاخذ لوفر هذا. ففهمتني؟ فنستعمل الاستراتيجي نتاعك. لو كان انا الاستراتيجي نتاعي مثلا نشوف البور والكونتر، فهمتني ولا؟ اول واحده فوقت نبيع لك باستراتيجي نتاعي انا، انت مش هذه الحاجه بيه، فانا لازمني نبيع لك بارابور الاستراتيجي نتاعك. فاول حاجه نعملها بالنسبه لك انت نشرك بالتصاور، خلي تولي تعجبك، معناتها تعجبك اللوفر نتاعي، يعجبك معناتها بور سو بروجتي، ترى في روحك وانت تستعمل في البرودوي هذايا في الستاسيون تاعك، فهمتني ولا؟ دونك الكاليتي تاع البرودوي معناتها نوريك التصاور تاع البرودوي اكسيتيرا، فنوريك ديما ناخذ التصاور، ومن بعد نوريك البور والكونتر. كان نمشي نحكي لك على المزايا البور والكونتر تفد مني، لازمني نراه التصوير ساعه، لازم الحلمه وجم بروجيت لازم نراه، هذه كل لازم نراه، فهمتني؟ من بعد تحكي معي على البور والكونتر، فهمت؟ واضحه؟ دايوغ نعش معايا سي احمد ولا كونيكسيون قصت ولا؟ لا نسمع فيك معاك خاطر سي احمد تلقى ما قصت عليه. حبيت نقول انا نعطيكم استيوز زاد بربي على حكايه كي يبدا ان كليون تاعك تحكي معاه وهو ديجا دخل في ايموسيون كسوا بوزيتيف نيجاتيف، نفترضوا نيجاتيف، كان في ما كنت عملت كاليبراسيون ما بين النيجاتيف والبوزيتيف، ودخل هو في الجريماس تاع وجهه خزر لوطا ودخل في ايموسيون نيجاتيف ووجهه تبدل. فاش تعمل انت؟ تعمل له سينيال دو تيل سورت انه عينيه يهز الفوق، فهمتني؟ تقول له ترى والله شوف ما نعرفش، شوف الدنيا شوف كيف مسحبه وكذا كذا. فهناك تخرج له عينيه كي عينيه تطلع لفوق ما عادش ثم مشاعر، معناتها كل ما تبدا عينيه لوطا حتى كي تحكي مع انسان انت تحكي معاه تقول له هاي فازا ترى خذ الفوق معناتها لهنا باش ما عادش باش يديكونيكتي مع المشاعر، لانه المشاعر عينيك تهبط لوطا، ولكن كي تخزر الفوق هنا ما ثماش مشاعر. هنا عارف قلت لكم انا كان ذكر قبيله قلت لكم راهو الفيزويل ديما النيفو نتاع التصاور هنا ديما راه في التصاور ديما عيني الفوق. الانسان اللي هو حسي تلقى عينيه ديما لوطا، عنده توندونس اللي عينيه تبدا لوطا. الانسان اللي هو معناتها سمعي تلقى عينيه ديما في اوميليو، ديما اوميليو عينيك ديما البوج ايسي. والانسان اللي هو فيزويل ديما عينيه الفوق هكا، ترى ديما الفوق، ديما تلقى الفوق، تلقى ديما البوستور نتاعو هكا واقفه وديما الفوق، فهمت؟ الانسان الحسي ديما البوستور نتاعو هكا وريت هكا، في نفس الوقت عينيه ديما لوطا، فهمت؟ خاطر ديما إلي ايموسيونيل، ديما إلي سونساسيون، ثم سونساسيون. فانت كيما قلت لك هنا تستعملها باش تنجم انسان كيما قلت تدخل في ايموسيون نيجاتيف فتنجم تطلع وخاطر ثم تصاور هنا ما ثماش مشاعر. نعرفش هذه سي بون كلير واضحه؟ وي سي كلير تري بيان. باهي هنا بس حمزه وي الحكايه دي زعما برشا اونترينمون باش واحد يولي عنده ريفليكس يكبتي معناتها الانترلوكيتور نتاعو يفهم وين باش يكلاسيه معناتها ويمشي له، فهمتي؟ هو الانترينمون احنا هنا عملنا بعضنا اكزرسيس، عملنا انا في كل فاز نعملوا اكزرسيس، هاو طلعوا الناس واحد منكم نعمل اكزرسيس. فلا براتيك في المتر، عمرك كيما واحد جاني قال لي والله نحب نولي متر، سمعت انا ما نبدا الا ما نولي متر. قلت له لكن ما قول اخر تقول لك لا براتيك في المتر، كيفاش هذه؟ ما تنجم تولي متر الا ما تبراتيك، باش مش معناتها متر بور ميتريزي كيلكو شوز الا ما تبراتيكيه. العلم بالتعلم، ما عندناش سوفتوير يتصب ديريكت، دونك العلم بالتعلم.
اني عرفت توا كي نرجع نعملها مره 2 3 اوتوماتيكمون ونعملها راني بارتو، حتى نترينا مع حتى في العائله ولا مع زملائي، نبدا نسال لي كيستيون اللي شفناهم توا مع بعضنا هاكا باش يبدا عندكم السيبور اكسيتيرا، وتنجم تترين عليها تديتيك تطلع تثبت تسال كيما عملت انا توا مع سي احمد ولا مع ليكزيست عملناهم الكل دونك، ولا مع قبيله مع سي عربي، دونك تديتيك فوالا مره 2 3 تولي اوتوماتيكمون تولي ريفلكس عندك، تولي ريفلكس اوتوماتيكمون. فهذه العلم بالتعلم، لا براتيك فيرومتر مره 2 3 اوتوماتيكمون كون متاكد اللي من بعد لا دوزي، خاطر ماك تعرفوا انتم لابرونتساج يتعدى ب 4 فاز، لا فاز الاولى ما نعرفش اللي ما نعرفش تو وليت تعرف اللي انت سامحني ثم شكون ما يعرفش اللي هو ما يعرفش، هي الفاز الاولى اللي قبل ما تجوني تو انتم عرفتوا اللي انتم ما تعرفوش، والفورماسيون وريتك عرفتك دونك كيفاش تصير العمليه، دونك وليت كومبيتونس كونسونت، وليت تعرف تو كيفاش تصير. باش تتعدى للفاز الرابعه، يلزمك لا براتيك دونك احنا براتيكينا شويه مع بعضنا لهنا، انت تو من بعد تكمل مره كيما صياغه الكهرباء، فمره 2 3 سي فيني تسوق الكهرباء تولي تجنجل، فانت تو وليت تعرف دير مانيير كونسيونت بيان سور، مش من مره لك تسوق الكهرباء بالطريقه مريقل وتجنجل في الكهرباء وكذا، من الاول تلقاك مركز زعما ننسى الفيتيس زعما ننسى كذا، لكن من بعد وليت معناتها اكسبير في السوقات، تسوق وما تخير تخمم زاد. نفس الكا ليتر هيومان كوم سا، اي كومبيتونس تتعلمها تتعدى باللي 4 فاز، فعادي انا نقول تو في الفاز 3 نورمال لا براتيك مره 2 3 تو نتعدى الفاز 4 تولي اوتوماتيك، ملي كان عباد تتكلم نبدا نكبتي فيها ديريكتومون تك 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 دمغي، نولي دمغي اوتوماتيكمون خزر هكا معناتها راهو تو يشوف تصاور، دونك ندخل له غاديك كما نحكي له ونوريه التصويره وكذا كذا، مشى على اليمين يتفكر في تصويره قديمه، دونك هو قاعد يعمل يكومباري بارابور للتصويره كهربته القديمه اكسيتيرا. فهنا من خلال لي سينيو هذوكم جو ديتيكت معناتها الاستراتيجي نتاع الشخص اللي معايا. ما عرفش جاوبتك ولا سي؟ وي بيان سور. فوالا باهي، دونك هذايا معناتها اون كونيسون لا استراتيجي دو مون كليون pour le convaincre en utilisant tout ce qui est معناتها le mouvement oculaire. زاده عندنا ميثود parmi les méthodes احنا جوست نعرج عليها شويه، اسكون la méthode cap sans casse. اش معناتها؟ سي pour convaincre avec un argumentaire cap sans casse. معناتها نحضر الارجيومونتير نتاعي بعد لا فاز ديكوفيرت، ما قلنا لا فاز ديكوفيرت نتاعي هي فيا لي كيستيونينغ اكسيتيرا، شنو هو لي بريوريتي نتاعو، الشخصيه نتاعو اكسيتيرا، باش نجم من بعد نبيع له ونعطي الارجيومونتير اللي بيل بوال معناتها كوريسبون للدوموند نتاعو هو. لا ميثود كاب كونكاس شنو البيوت نتاعها؟ دونك اول حاجه كلمه كاب دونك سي دونك لا كاركتيرستيك نتاع لو برودوي نتاعي، معناتها السيرفيس نتاعي عندي لي ديفي، عندي جو فوا ليستي توت لي زاتريبيو نتاع البرودوي ولا نتاع السيرفيس نتاعي الكل، شنو هما لي زافونتاج، معناتها اون فا جو في ترادوير او ترانسفورمي لي كاركتيرستيك نتاع البرودوي نتاعي en quoi? En bénéfice pour mon client. شنو les bénéfices? Je vais faire vivre le produit dans l'univers de mon client. Donc انا les caractéristiques نتاعي البينيفيس كيفاش نعرفهم انا pour mon client؟ خاطرني عملت لا فاز ديكوفير، لاني انا سالته من الاول، لانه سالته قلت له شنو يحب شنو ما يحبش، شنو الموتيفاسيون نتاعو، وعلاش تحب تاخذ البرودوي هذا، وعلاش وشنو البزوان نتاعك، هذه كله عرفته انا، عرفت شنو الالام نتاعو، منين شنو الحاجه اللي ما يحبهاش، شنو الحاجه اللي يحبها، فهذه كله انا عملته فاز ديكوفيرت. دونك تو وقت اللي باش نحضر الارجيومونتير نتاعي باش نقراه، دونك هنا جو ترانسفورم وقتها دونك لي كاركتيرستيك نتاع البرودوي نتاعي اون بينيفيس بور مون كليون. والحاجه اللي خاطر تو نجم نقعد نعدد له ونحكي له للصباح عادي، معناتها لي كليون نتاعي اذا كانوا تو سيرتو نحكيو في لي زاني هذوما الاخرانيين، معناتها خاطر كي تعلي وتحكي برشا وتحلوا في الجنه ذراع، في الاخر يقول لك سي دي بلا بلا. ففاز بريمورديال سي لا بروف élément objectif soutenant les avantages، معناتها اعطيني وريني كيفاش هذايا البينيفيس موجود، اللي توريه له فيزا معناتها البينيفيس البروف، معناتها ريالمون توري البرودوي تقول له هاو تمس وشوف كذا وتوش، والا توريه لي بروف فيا دي تيمونياج فيا دي ستاتيستيك، ديما عندك حاجه ريفيرونس، فوالا نو سوم لو بريمير مونديال نو سوم كذا، السوليسيون هذه ايتي تيستي معناتها ليشيل انترناسيونال اكسيتيرا، دونك عندك البروف تكون تونجيبل باش تاكد لك لي زافونتاج اللي قلتهم له انت.
فهمنا؟ نعملوا فيها هذه سي حمزه على فكره في توتال. ناخذوا افيك ان سويفي، ناخذوا ان بينيفيت ريبورت مع الكليونات. فهمتي؟ ناخذوا مثلا نخدموا سي غام برودوي بيان تيرميني ونعملوا لاكومبانيمون معناتها كو سوا ان اكومبانيمون معناتها بوندون اون بيريود معناتها تاع عام كيك عام ونص، ونشوفوا الكليون كيس كيل غاني معناتها من السوليسيون اللي عطيتها له، وناخذ بعديك من عنده ورقه نسموا فيها احنا ان بينيفيت ريبورت. فهمتني؟ البينيفيت ريبورت هذيك نعمل لك بعد نستعمل لك ارغيومون بور لي زوتر كليون زاده. معناتها حاجه كونكريت معناتها كي تمشي نوريها للكليونات الاخرين. سي سا فوالا. دونك هذه في البرودوي هذاك قيسها في اي حاجه اخرى. دونك اي اي كاركتير في البيع نتاعك، اي كاركترستيك نتاع البرودوي نتاعك، اي واحده مش واحده بركه. وانت هنا حكيت لي ممكن على حاجه واحده، اما اي كاركترستيك في البرودوي نتاعك تدوا بالعربي. البرودوي بالنسبه لي يلزم الكليون يلزم يراه عنده، فيلزمك تمسه. فنربط نعمل تراديكسيون نتاع الكاركترستيك نتاع البرودوي نتاعي مع البينيفيس نتاعي انا. كيفاش نعرفهم لي بينيفيس نتاعي؟ خاطر راهو تقول لي انت والله لي زافونتاج اللي وريته لي تو هذا، قلت لي مثلا حكيت عليه، ينجم ماهوش بروف هذاك للبينيفيس بالنسبه لي انا. النجم البينيفيس بالنسبه لي انا مش هذاك. فهمتني؟ ما نعرفش سي احمد تكلم تو. سي احمد ينجم البينيفيس اللي عطيتو لي معناتها البروف اللي عطيتها لي انت هذاك ما هيش ما استراتيجي انا، مش هذاك اللي حاشي بيه انا. يلزم البروف للبينيفيس انا باش نربح. وكيفاش نعرف اللي انت باش تربح؟ خاطرني عملت فاز ديكوفيرت. شنو المهم بالنسبه لي انا؟ شنو هي الاستراتيجيه نتاعي انا؟ كيفاش نشري؟ كيفاش نقتنع بالبرودوي؟ خاطر هاو ليرور تصير نولي نبيع له بارابور الاستراتيجيه نتاعي انا. اش معناتها؟ انا محضر ارغيومونتير نتاعي، والارغيومونتير هذاك نتاعي جينيريك على كل برودوي. عندي لي زارغيومونتير نتاعي، واش نمشي للكليون نتاعي ونصب له الصبه مع الكليونات الكل، كل كليون نصب له نفس الصبه. فهذيك هي ليرور فاتال. فبالتالي نولي عندي سير ارغيومونتاسيون، مش يسمع فيك لانه هو مش هذاك اللي حاشو بيه. نجم يكون الارغيومونتير نتاعك راهو هكا، راهو طياره وامور واضحه وسين تري بون بروف، هذا ما شك فيه. مي ما هيش لا بروف للبينيفيس نتاعو هو. ما عرفتش فهمتني ولا سي احمد والزملاء؟ اي فهمتك اي فوالا صحيح. دونك هنا نحكيو على ان ارغيومونتير بيرسوناليزي. الارغيومونتير نتاعي يكون بيرسوناليزي، وباش يكون بيرسوناليزي لازم نتعداو بك لي فاز شفناها المره اللي فاتت وحكيت عليهم توا، اللي راهو لا فاز ديكوفيرت. راهي الفاز ديكوفيرت اهم حاجه. دونك فاز ديكوفيرت باش انا الارغيومونتير نتاعي، وهذه سكون ابيل لانتيليجونس كوميرسيال سيتواسيونيل. معناتها خاطر كي يبدا يحكي معايا صحيح ثم دي زارغيومونتير ودي نحضرهم معناتها ديجا او بريالابل فيو نعرف مون كليون ونعرف شنو لي زارغيومونتير ولي بينيفيس اللي يحبهم هو. دونك نحضر له لي زارغيومونتير ريلاتيف للبينيفيس معناتها بارابور للكاركترستيك نتاع الارتيكل نتاعي. دونك هذايا نحضرهم، ولكن في نفس الوقت انا نبدا نحكي معاه ثم حاجات يظهروا لي من خلال كلامه جدد، فانا نستغل من خلال كلامه هو ونعمل التراديكسيون للبينيفيس معناتها الكاركترستيك نتاع البرودوي نتاعي للبينيفيس نتاعو هو، ونجبد وقتها البروف نيسيسير، البروف الصحيحه للبينيفيس هذيك. معناتها هذه واش معناتها الانتيليجونس كوميرسيال سيتواسيونيل. انت والسيتواسيون لازم عندي الريفلكس باش اوتوماتيكمون جو ترانسفورم الكاركترستيك نتاع البرودوي اللي عندي انا اون بينيفيس. خاطر سيتو كان البينيفيس ظهر لي توا، ظهر توا نحكي معاه سمعت من خلال كلامه اللي هو عنده بينيفيس هذا، فانا جو ترانسفورم البينيفيس هذاك كما قلت لك معناتها وقت نجبدوا البروف اديكوات للبينيفيس. فما نبداش نعطي في لي بروف بارابور ا ما استراتيجي، سي بارابور ا لا استراتيجي دو كليون. كيما عطيتك ليكزومبل تاع قبل، هو يبيع بالاستراتيجي نتاعو، راه الكليون عنده اون اوتر استراتيجي. فالميثود كاب تخليك تعمل الطريقه هذيك. باهي علاش اسمها كاب سوناس؟ دونك عملت انت الكاب نتاعك. لا ميثود سوناس هي سيتي اون ميثود باش تشوف لي ديفيرون تيبولوجي نتاع الكليون نتاعك. اش معناتها؟ ثم لو كليون اللي هو سيكوريتي اسمها اس سون كاس، معناتها هي ميثود ابريفياسيون تاع كل حاجه، معناتها كل ليتر سي ابريفياسيون تاع
نتاع سكون ابيل تيبولوجي دو كليون. ثم الانسان اللي هو سيكوريتي مركز اكثر في السيكوريتي، معناتها الى بور دو ريسك، يشيرش ا اتر راسوري. فهذا كي نبدا نحكي معاه من خلال معناتها لي برودوي نتاعي، ميثودول كاب، معناتها لي برودوي نتاعي والبينيفيس نتاعها، جو نعمل ننزل اكثر على بور لو راسوري، خاطر يحب اتر راسوري، انفيزاجي دي غارونتي، ليسي لوي دو طون اكسيتيرا. ثم كليون عنده لورغوي، يحب روحه لو ميور، يحب روحه ديماركي. عندك تكنولوجي جديده مثلا، او عندك حاجه مثلا تقول لك انا جو لو بروميير في توتال، انا الاولاني، انا اول ستاسيون في توتال عملت كذا كذا. دونك هنا من خلال الكلام وانت فاز ديكوفيرت تو ديتيكت اللي هو الشخص هذا يحب معناتها اتر لو بروميير. فهنا دونك مونتر لوي كي لا تلوغا دو هوت جام، معناتها راهو هو باش يكون لو ميور وعنده لا ديفيرونسياسيون، خاطر عنده لورغوي عالي برشا. ثم العباد مغرومين بالنوفوتي كما قلت قبيله انتم. الكليون حكيتوا عليه قبيله اول في الصباح، قلت راهو مغروم بالتكتيل، يحب الكليون يحب التكتيل. اش معناتها هذا؟ دونك سي ان كليون كي ابريسي دي نوفيل اكسبيريونس، يحب لينوفاسيون، يحب تو سكي تكنولوجي توندونس تكنولوجيك. فهنا هاني سمعت، وانا كي سمعته قبيله سمعتكم تحكيوا فهمت انا اوتوماتيكمون الي اكثر من كاتيجوري نوفو. هذا يحب تو سكي نوفوتي. هكاش قال لك شيل تعمل في كذا كذا، تعمل في الكلون تكتيل. دونك اش معناتها؟ هذا هو هذاك الانتيري نتاعو. دونك تجيب له سوليسيون ولا تحب تقنع ولا تحضر الارجيومونتير نتاعك، البينيفيس فيها لو كوتي هذه، البينيفيس عاوش باش يربح. معناتها باش تاخذ لا نوفيل تكنولوجي، اخر ما ثم في التكنولوجيا كي نعمل له اللي هو وحده. الستاسيون هذيك ما نعرفش انا، سا ديبون من الاستراتيجي نتاع التوتال. دونك النجم نعطيه اللي هو وحده. فوالا دونك انت مغروم بهذاك نعمل لك هاو تكتيل اللي كنت ماشي مشكل عادي. كانت زارت فيها اشكاليه توريه هو بالنسبه لي، حتى كان ثم دي باش تتهلك له ولا اللي هو توريه تقول له راه نعمل لك، لكن راه ثم دي بينالتي اللي كانت راه فيها تكسر وكذا كذا. هاو نجموا معناتها نكومبونسيو هكا وهكا، ولا تعطيه لوفر معناتها افيك لي بري اللي تكوفر معناتها الشارج اون كادو كاس ولا اللي هو. فهنا حكيت معاه بلغته، خاطر هو اللي بورتور يشري ما يموش. بالنسبه لي يحب يعملها، يحب يعمل معناتها هذيك سي تري امبورطون بالنسبه له. والدليل من خلال كلامه، هكا علاش قاعد يعاود لك ويقول لك شيل فيها معناتها هذيك حاجه كي لو انتيريس. ثم زاد ان كليون يشيرش لو كونفور. معناتها هذا الانسان اللي هو بالنسبه ليه ماذا بيه يقعد في الزون دو كونفور، ما يحبش يخرج من الزون دو كونفور. فكل سوليسيون تعطيها له انت شو يعمل عليها فران، فهمتي ولا؟ دونك شيرش لا فاسيليتي افيك ان مينيموم ديفور. دونك هنا mettez en avant la simplicité d'utilisation et le gain. معناتها بالعربي هذيك مش تقنعوا تحكي معاه على الربح بقل هرج، خاطر هو عنده العكس. الاخر ماذا بيه دي سوليسيون جدد ويعملوا كذا. الكونفور ماذا بيه خويا لي ريزيرفي، ما يحب ماذا بيه خويا تخليني في تركينتي خويا. دونك اش نعمل مع هذا؟ نوريه الربح واسمع، وهاي سامبل ليوتيليزاسيون تاعها باش هو يسورا معناتها غاسيوري. ثم شكون بالنسبه ليه لارجون، وهنا يخمم معناتها بونسي ايكونوميك، رابور كاليتي بري. هذا تحكي معاه كان بلغه روتور سور انفستيسمون، اوش باش تربح اوش باش تخسر، هاو شنو الريستورن، هاو كذا الكاع نتاعك. دونك هنا لازم تحضر له ان ارغيومونتير فيه كله شيفري وكسيتيرا، لانه مادام وداه الفلوس وهذه الناس الكل عندها، لكن تلقى هذه اكثر، هذه ديفلوبي اكثر عنده. فانت هنا كي تحكي معاه ديما معناتها بارابور لافونتاج et l'inconvénient، معناتها بليتو تلقاه اورينتي اكثر معناتها دي شيفر تقنعوا باللي شيفر اش باش يربح اش باش يخسر الريتور سير انفستيسمون اكثر. وثم الانسان اللي هو في التيبولوجي تاع الكليون اللي سامباتيك. اش معناتها؟ بريفيليج لو بارتناريا، لا كونفيونس، كري اون بون ريلاسيون افيك لوي اي افيك دو لا بروكسيميتي. معناتها هو معناتها بالعربي ارتاح لك يشري، بالعربي ما ارتاح لك يا ودي تقولوا مبروك اللي تحب تعملوا كذا، خاطر هو بالنسبه ليه يشيرش لا ريلاسيون في اللوفر اللي بتاعته هو انت اللي كوتي ريلاسيونيل اهم حاجه عنده. فلا يهمه لا في سيكوريتي لا حتى شيء. ما هو انت شيخ معاه، عملت معاه الفه باهيه، هذاك هو يا خويا اللي باش تقولوا انت طون صح معاك ما ثم حتى مشكل. فهنا انا جو دوا مونطري سا افيك لوي، نخدم معاه اكثر الفه لهنا، هذا جو سامباتيز اكثر معاه، لانه هذاك هو اهم حاجه عنده هو في اللاك داشان تاعو. دونك هنا جوستومون دونك ليدي سي كو انا ريت لا ميثود سون كاس معناتها نعرف لي ديفيرون تيبولوجي تاع الكليون تاعي منين. هذه من الفاز
الفاز الاولانيه الفاز ديكوفيرت. فانا كي نعرفوا وقت نحضر الكاب لا ميثود لي بينيفيس نتاعي معناتها لي كاركتيرستيك نتاع البرودوي نتاعي والكاركتيرستيك معناتها والبينيفيس نترانسفورميه البينيفيس وبروف بارابور لكوا بارابور لشاك تيبولوجي دو مون كليون. فوقتها ça se transforme معناتها comme une matrice معناتها سي دونك هنا c'est tout simplement comme on la méthode Concas l'argumentaire c'est la combinaison de la méthode Concas liée aux sécurités la typologie de client avec les méthodes CAP caractéristiques avantages preuves. Donc là vous allez cibler les principales motivations d'achat de vos clients. Là soyez sûr et certain ضرب directement droit au but مسيتو بالعمق مسيتو في البوان فوكال نتاعو. كيما قلت لك ليرور فاتال اللي تصير شنو نحضر انا ان ارغيومونتير جينيريك للناس الكل محضرهم انا ديجا وكذا لي بروف عندي الدنيا الكل عندي اي ونهبط ديريكتومون لكل كليون نحكي معاه بنفس الحكايه. بيان سور التو دو ترانسفورماسيون باش تكون تري فيبل ما هماش ترو ترانسفورماسيون اللي انا نحب عليهم فيبل سي ريلاتيف مي مش التو ترانسفورماسيون اللي نحب عليهم. اذا كان حاجتي باش نطلع في التو ترانسفورماسيون تاعي فهذه هي تضرب بيل بوال بيسكو احنا قلنا راهو ومن نامس احنا قاعدين نحكي وحتى من المره اللي فاتت قلنا راهو ان معنى التواصل يكمن في رده فعل الاخر. فعيني الكل وتركيزي الكل على الكليون هو كيفاش يخمم كيفاش يقبل كيفاش يديسيد كيفاش معناتها كيفاش معناتها الرياجي. هذا كله تركيزي كله عليه هو باش نجم في الاخر نبيع له البرودوي اكزاكتومون كيف يحب هو. Je touche vraiment les boutons صح عنده هو. Donc هنا donc la méthode SONAS كما قلنا permet de cibler les mobiles d'achat les motivations و la méthode CAP permet de structurer les arguments de vente نتاعك. Donc ما بيناتهم الزوز. Donc là l'argumentaire CAP SONAS permet de convaincre un client en démontrant comment les caractéristiques d'un produit produisent des avantages et des bénéfices spécifiquement liés à ces motivations d'achat. Donc la méthode Concas permet de cibler les mobiles d'achat. La méthode CAP permet de structurer les argumentaires de vente. Cette combinaison commerciale permet de créer un argumentaire de vente et d'être plus pertinent et donc plus convaincant lorsque vous devrez dérouler votre argumentaire commercial face à un client. Cela permet de pallier à un gros défaut de commerciaux. Le défaut, c'est plutôt donc يعملوا des argumentaires, des balles, leur argumentaire de vente de manière générique et standardisée, sans réellement convaincre les clients potentiels. فهمنا؟ donc هنا هذه كي تستعمل الطريقة هذه c'est la meilleure manière de glisser doucement mais sûrement en sur-argumentation et de se tirer une balle dans le pied. كأنك ضربت كرتوشة في راسك ولا في ساقيك. Le fait أنك أنت تبدا تسيف في لي زارغيمونتير نتاعك محضرهم وجينيريك لي كليونتك الكل كانك ضربت سيد فرد وضربت روحك بكرتوشه قتلت روحك بروحك. فهنا هذه هو الديفو ماجور. هنا ناخذوا نكونوا حذرين منه اللي راهو معناتها لي زارغيمونتير نتاعي لازم يكونوا سيبلي للكليون نتاعي ولا فاز ديكوفيرت هي اللي تخليني ننجح في العمليه هذه. ونيتيليزون لا ميثود كاب سونكاس هي اللي تخليني الارغيومونتير نتاعي ما يخرجش الميه كيما نقولوا احنا خاطر باش يضرب ديريكتومون دروا بيت في بلاصه ما تضرب روحك انت بالفرد تضربه هو بالفرد. Tu vas le cibler exactement dans la ligne de mire. فهمت كيفاش؟ donc directement vous allez cibler votre client. فهنا كيما قلنا les deux méthodes اللي هما اللي قلت لكم les deux méthodes اللي هما في معناتها deux stratégies répéter un discours commercial appris par cœur ou adopter son argumentaire de vente. l'أولانية ما قلنا معناتها c'est pas efficace. الثانية أنه le fait j'utilise la méthode CAP Concas je vais déterminer les ressorts psychologiques principaux de prospect ou la méthode CAP dérouler l'argumentaire de vente. donc connaître parfaitement son produit et son service. هذا يخليك l'argumentaire de vente تاعك il colle très bien تحضره en termes de bénéfices ou preuves لشكون؟ للشخص المناسب للبروسبي هذا. donc في الاخر تخدم على مخه donc يدخل ديريكتومون يروح بالبرودوي نتاعو معناتها كله ça se joue dans sa tête. ها نعطيك اكزامبل هنا. ها اكزامبل معناتها هنا في تنجم تعمل باش تحضر لي زارغيمونتير نتاعك تعمل ان تابلو
تابلو عندك لهنا لي ديفيرون تيبولوجي دو كليون اللي هي معناتها سون كاس هنا وتحط هنا سيكوريتي اورغو نوفوتي كليون ارجون كذا سامباتيك. دونك هنا عندك لي ديفيرون تيبولوجي دو فو كليون وعندك لهنا لي ديفيرون معناتها كاركتيرستيك دو فو برودوي افونتاج بروف. وتنجم تحط كل برودوي تعمل تابلو اكسل نتاعك وعندك التابلو نتاعك تحط فيه معناتها لي زارغيمونتير نتاعك نتاع كل برودوي تنجم تحضر له لي زارغيمونتير نتاعك بارابور للكليون. انت والكليون ماشي له معناتها كانوا سيكوريتي تستعمل الارغيمونتير هذا، كانوا اورغي تستعمل الارغيمونتير هذا، نوفوتي تستعمل الارغيمونتير وكيكا. فهمت؟ دونك تنجم تحضر ان كاتالوج دارغيمونتير ديدي لشاك كاتيجوري دو فو كليون. نعرفش تسمعوا فيا يا جماعه ولا؟ معاك اما نصور ديمي يسخن يفتح الكليب راه. اي يا راه قريب نكملوا حتى احنا نكملوا احنا ماضي ساعتين بالضبط نكملوا ان شاء الله. دونك قريب نكملوا ديجا انا قريب نكمل فوالا. دونك هنا بالنسبه لي ناخذ الاكزامبل هذا مثلا بالنسبه في achat d'une voiture ولا اللي هو. دونك تقول له انت هنا اذا كان هو سيكوريتي جو تروف الكاركتيرستيك est-elle très fiable بالنسبه لي هو يسال. فالافونتاج vous pouvez rouler en toute sécurité بالنسبه للكهرباء. مثلا كلامك تقول له راه الافونتاج انك تستعمل الكهرباء هذه راك مثلا معناتها vous pouvez rouler en toute sécurité. ولا اذا كان تبيع له في برودوي معين تقول له البرودوي هذا باش تاخذه في الستاسيون نتاعك راك باش تستعمله en toute sécurité لانه اهم حاجه بالنسبه له سيكوريتي. والبروف elle a été élue voiture de l'année الكهرباء هذه. والا البرودوي هذا il a été élu il est certifié معناتها كما كان يحكي لنا تو سي احمد عنده بروف شكون معناتها بنفيت برودكت معناتها راهو اي تي تيستي فهمتي ولا الي سيرتيفيي من 20 اورغانيزم انترناسيونال اللي هو سيكوريزي امور واضحه. فهمتني البرودوي هذا ولا ستاسيون تاعنا ولا لي سيت تاعنا ولا اللي هو راهو الي تيستي اكسيتيرا. دونك عندك دي بروف بارابور سا. انسان عنده لورغوش تقول له معناتها الكاركتيرستيك معناتها الفيكول نتاعي هذايا راهي سيت اون فيكول هوت جام هوت جام. L'avantage, l'intérieur est fait entièrement à la main. ومن بعد تقول له يجي هاو لافونتاج خاطر هو شنو بالنسبه لي عنده لورغوي يحب اخر كاب اخر موديل. تقول له ترى يجي شوف هاو نوريك الكليون شوف هاو الكاليتي نتاعنا او ديجا لي سيرتيفيكا نتاع الكوير راهو معموله في الكوير في كولومبيا ولا ما نعرفش وين اخذ الكاليتي نتاعك سا. نوفوتي تقول له سي لو ديرني موديل. افونتاج vous avez toute la nouvelle technologie. ومن بعد يجي يوريك يقول له هاهم لي زوبسيون تنزل على هذه وتحط هذيك وتعمل كذا وتدور هكا وتعمل اوبسيون الفلانيه اوبسيون الفلانيه اوبسيون اللي فيها الفلانيه وتربح هكا وتحط هذه وتنجم تعمل دوزون وتنجم كي تحل الكونت عندنا تنجم تدخل اوتوماتيكمون وتوريه كان لازم معناتها تحل الكونت عندنا احنا هاو اون ليني كيما حكينا فيها المره اللي فاتت كيما حكينا فيها المره اللي فاتت قلنا لي كوميرسيو معناتها كي يجي يدخل معناتها بور ترانسفورمي اون ديجيتال فهمتي ولا ما يعرفش كيفاش يدخلوا كذا كذا. فهذه كان هو يحب النوفوتي كذا تولي البروف تعملها له تدخل له ديريكتومون وتقول له فوالا هاو ليكرون ادخل هكا تعمل المود باس نتاعك تعمل كذا اوب فوزافي فوتر بلاتفورم هاي عدي الكوماند الفلاني هاو كذا كذا انزل على هذه وهذه كذا. دونك هنا كي توريه البروف هنا اللي هو وقتها يصدق. هذا بالنسبه للانسان اللي هو عنده بالنسبه له النوفوتي. فالبروف بالنسبه ليك يا توريه لوبسيون تخدم والا توريه اللي راهو il peut entrer facilement و il peut accéder ويعدي الكوماند نتاعو دير مانيير تري تري فاسيل. فهنا يقتنع بالسوليسيون تاعك. راك نقول هنا السوليسيون كيلكو سوا راهو تقنع فيه ببرودوي جديد باش تبيع له باش تقنعوا بالانستركسيون عملتها ولا اكزيجونس عملتها توتال بو امبورت سا مارش ا تو لي كو كيلكو سوا انت السيتياسيون اللي معاه الكليون كيلكو سوا سا مارش ا تو لي كو. دونك انت هنا تستعملها بارتو بي تو بي بي تو سي كيفاش تحب انت. دونك بالنسبه للكونفور هنا تقول له سو فيكول معناتها ne s'entretient que tous les 30 000 km. معناتها هنا واش قلنا معناتها هو هنا جو لي كالمي. معناتها هو انسان هنا يحب ماذا بيه خويا في تركيز خطوه 30,000 كيلومتر. انت الفواتور نتاعك الكاركتيرستيك نتاعها راهو لونتروتيان اون 30 000 كيلومتر. اخذ كيفاش باش نعديها تو جو في لا ترادوير اون افونتاج بارابور الانسان بالنسبه لي اهم حاجه الكونفور. سي فوز اوبليي ان فويون سليم اوتوماتيكمون هاك معناتها راني ما تخافش راهو ثم معناتها ان فويون كيسلم اوتوماتيكمون. وهذه من بعد 30,000 كيلومتر وتلقاه اللي كانت عنده مثلا الكهرباء اللي كانت عنده اللي هي تخدم في 10,000 كيلومتر ولا حتى الستاسيون تاعك تقول له الستاسيون هذا راه لونتروتيان نتاعها يصير بعد قداش مده نعرفش بعد عام كل عامين. اذا كان هو الجور نتاعو كونفور باش تقنعوا بسوليسيون جديده ولا بميثودولوجي جديده ولا ما نعرفش فاسون معناتها ان برودوي جديد
تلعب له على الكوتي هذه. اذا كان هو بالنسبه لي ريزيرفي اون تيرم دو كونفور، يحب ماذا بيه ما يخرجش في زون دو كونفور، ديما ماذا بيه ما نبدل شيء وانا قاعد في تركينتي خويا اللي تعرف خير ما تعرفوش. فاذا كان هذا الكليون تاعك التيبولوجي نتاعو، فالسوليسيون تاعك اللي عندك فيها تعمل له سكون ابيل tu la transformes en avantage اللي هو ياخذ السوليسيون وما غير ما بقى تعب، لانه هو بطبيعته ما يحبش يخرج من الزون دو كونفور نتاعو. لا بروف روغاردي سي انديكي سو التابلو دو بور، موجود على التابلو دو بور الانديكاتور هكا موجود، ولا هنا توريك كالعاده لي سيرتيفيكا لي تيمونياج. البروف هو كل ما حاجه فيها ريفيرونس، تيمونياج نعرفش انا دي سيرتيفيكا، اللي هو كل حاجه فيها بروف معناتها هذيك هي نسميها الريفيرونس. انا نسميها ريفيرونس، ولا هاهم الريفيرونس نتاعنا، هاهم الريفيرونس نتاعنا، هاهم شكون يخدم معنا، هاو شكون لي ريفيرونس اكسيتيرا. وانسان عنده لارجون، اهم حاجه هو معناتها اورينتي اكثر ارجون. سي اون فيكول ابوردابل، سي اون في لافونتاج سي اون فيبل انفستيسمون بور اون برلين، معناتها كانك عملت انفستيسمون كبير لشكون؟ الكهرباء مضخمه ولا كهرباء كبيره، فهمتني؟ دونك سي ان فيبل انفستيسمون بارابور الكهرباء هذيك. دونك شكون ابيل بدلت له المقارن به، هو كان يقارن فيها بحاجه اخرى، فانت بدلت له المقارن به، قلت له راهو اللي عملته هذه حكايه فارغه بارابور الكهرباء معناتها هكا فيها لي كاركتيستيك الفلانيين كذا كذا. بالنسبه له الفلوس فمسوا خاطروا علاش عنده اوبجيكسيون بارابور الفلوس. تغدوا عشان نحكيو على لي اوبجيكسيون. دونك علاش عنده اوبجيكسيون بارابور الفلوس؟ لانه هو يقارن الفلوس البرودوي هذايا البرودوي هذا بارابور لحاجه اقل منها. فانت كي تبدل له المقارنه تعدد له في المزايا نتاع الكهرباء هذه ولا نتاع البرودوي نتاعك، فوقتها شو يعمل؟ المزايا تغلب لو ماكسيموم شنو المقارن به. فانت بدلت له، كان يقارن بها بحاجه اخرى، وليت بدلت له المقارن به، فبالتالي يقبل اوكي شاشات خاطر بدلت له المقارن به، فولا يشوف البينيفيس فلوس كله تربح هذه وهذه. كان تحسبها اون تيرم دارجون تلقى انت ديجا صارت حكايه فارغه بارابور اللي رابحوا فلوس، وسورتو معناتها اون تيرم دو رونتابيليتي سور لي زاني اكسيتيرا. دونك هنا il ne vous coûtera que 200 000 euros par mois، سامحني 200 اورو بار موا. معناتها في الاخر لا بروف راهي ما تكلفك كان 200,000 في الشهر الحكايه هذيك الكل. انسان سامباتيك اش تقول له كاركتيرستيك سي اون اوتو كونفيفيال، معناتها مشرها ريت محب لو كوتي سامباتيك كي ريلاسيون vous pouvez la personnaliser à votre choix. نجم بيرسوناليزيها، نجم نعملوا كلام كولور الكابوت كذا، تحب تعملها كولور كذا، تحب نبدلها كذا، كيما مثلا في نعرفش ثم الشارت جرافيك نتاع توتال هو يقول لك لا بربي نحبك تزينها لي هذه خير، تحبك تعمل لي البوند هذه. ماك تعرف في الستاسيون توتال كل واحده وكيفاش الديزاين نتعدى ونشوفه ونعبي من توتال. فكل ستاسيون تلقى فيها مثلا سبحان الله واحد من الناس نحكي لك معناتها شابو با بالنسبه لي ستاسيون توتال نشره نحب نحس روحي مخ معناتها تحس الضخامه فيها توتال ستاسيون توتال. فثم شكون عباد الكليون يقول لك انا راهو سي سا امبورطون نحس روحي كونفيفيال سي كيك شوز دي كونفيفيال. دونك هنا تحب بيرسوناليزي كيما تحب انت، يقول لك انا راني نحب الكولور هنا، نحب التيند هذه تكون هنا اكسيتيرا. دونك روغاردي لي ديفير بوسيبيليتي اللي عندنا، راهو احنا عندنا لي ديفيرون كومبينيزون نجم نعملوا هذه. دونك يحب لو كوتي سامباتيك ايكري لا ريلاسيون. دونك سور سو دونك ما نعرفش شكون عنده سؤال بارابور اللي حكينا فيه قبل. دونك ما ننهيو السيونس تاع اليوم. نعرفش اسكو سي بون، شكون عنده رومارك، شكون عنده فيدباك، اسكو سي الفكره الاخرانيه هذه لا ميثود كابسون كاس هذه اسكو سي بون واضحه. ما نعرفش شكون عنده سؤال فيها. ما يسمعوا فيه ولا سي احمد؟ قلت لك واضحه سي العربي يا مريك معناتها مريك شكون عنده في واضحه تري بيان. باهي شكون عنده فيدباك رومارك سينون معناتها اون كلوتور لا جورني دوجوردي اسكو سي بون واضحين. دونك شكون عنده سؤال، شكون عنده رومارك ولا اي حاجه فيدباك قبل ما نختم ان شاء الله. مريقلينا سي فوزي تفضل سي عماد تفضل. ايوه وقت تخط علينا سي عماد. حبيت باش نكمل معاكم خاطر انا بالنسبه لي نشوف كون
فورماسيون مهمه برشا. كان ثم امكانيه البارتي اللي ما حضرتش فيها تبعت لي حتى لي سلايدز سبيسيالمون، خلينا نشوفهم وما باش نبدا اجور معاكم غدوه ان شاء الله. ايه متفقين. هاتوا نكلم مدام معناتها اسمها نسق مع مدام معناتها جميله في يو سي اس وتشوف كيفاش شنو اللي نجموا نبعثوه بارابور سا. هي ديجا اورجستري ولا اي اورجستري. هاتوا نكلمها تبعث لك الانجسترمون باش تفهم ليكسبليكاسيون مع سي ايمان، باش انت تحضر على اللي فاتك وتعمل التيست دو بيرسوناليتي سورتو، وتعمل تشوف روحك انت اسكو فيزويل اوديتيف كذا، وتعملوا التيست ونحاول نحرص عليها. جميله ما عرفتش تسمع فينا ولا، باش تحاول تهبط الانجسترمون وتحاول معناتها يخلط لك اليوم ان شاء الله. حتى بتاع البارح سي حمزه كان حمزه اي ولا بتاع البارح، هم كلهم باش يهبطوا لكم ان شاء الله. شكرا على البلاتفورم. سيدي يعطيكم الصحه. ميرسي انفينيمون. ميرسي عايشكم، وان شاء الله دونك ادومان. دونك زاد عندنا نهير باهي غدوه باش نحكيو على الكونفلي، على كيفاش نحافظوا على المشاعر على الكالم نتاعنا، كيفاش اون تريت لوبجيكسيون، كيفاش اون تريت لا ريكلاماسيون. هذه كل ان شاء الله نشوفوا مع بعضنا ان شاء الله دوما ان شاء الله. ادوما يعطيكم الصحه الناس الكل. ميرسي. الى اللقاء. ميرسي انفينيمون. يعيشكم. الى اللقاء دوما. اي اسمعوني، اي بون براتيك. انا جيمغ بيان كو براتيكي مهما حتى كان حاجه صغيره براتيكيو، وغدوه قولوا لي شنو فما شنو فماش. سي تري امبورطون بور فريمون روبوندير اكسيتيرا. ما نقول العلم بالتعلم. شكرا. الى اللقاء. يعطيكم الصحه. ميرسي. يعيشكم. بون براتيك. الى اللقاء. بسلامه.